إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فمن المعلوم أن الزواج في الإسلام رباط وثيق يجمع بين الرجل والمرأة، وبه تسكن النفس وتقر العين. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. وقال جل ذكره: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والشارع الحكيم قد حرص على المحافظة على الأسرة وتماسكها، ورغب في الإبقاء على عقد النكاح، وأمر الزوج بالمعاشرة بالمعروف ولو مع كراهته لزوجته. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ووصف الله تعالى عقد النكاح بالميثاق الغليظ، فقال سبحانه: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. وقتضى وصفه بذلك الاستدامة والسكن والاستقرار. وعلى هذا فيجب على الزوجين أن يقاوما كل ما يتهدد هذه المطالب السنية، فيتجاوزا ما يقع من الخلافات الزوجية التي قد تفسد تلك الرابطة المحكمة والعلاقة المتينة. وإذا كان ذلك كذلك عباد الله، فإن حل عقد النكاح وطلب الانفصال من قبل الزوجة أمر محظور لا يلجأ إليه إلا عند تعذر استمرار الحياة الزوجية وبعد استنفاذ جميع وسائل الإصلاح الشرعي. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الأصل في الطلاق الحظر، وإنما أبيح منه قلب الحاجة، كما ثبت في الصحيح عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه فأهلاه من منزل يا حبيبي اشرب. يجيء أحدهم فيقول كذا وكذا، فيقول ما صنعت شيئا. قال: ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال: فيدنيه منه ويقول نعم أنت. وقد قال تعالى في ذم السيف: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وفي السنن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المنتزعات والمخترعات هن المنافقات
امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تسأل طلاق أختها لتستفرغ صفحتها، فإنما لها ما قدر لها. متفق عليه واللفظ للبخاري. إذا تبين ذلك أيها الإخوة فلنعلم أن الطلاق في مجتمعات المسلمين اليوم قد تجاوز الناس مفهومه الشرعي وهدفه المرعي، إذ أصبح الطلاق الذي جعله الإسلام حلا للمشكلات المستعصية بين الزوجين وعلاجا يلجأ إليه آخر المطاف، أصبح مشكلة بذاته حين صار ألعوبة في أيدي العابثين ومساء سهلا في أفواه المتهورين الذين لا يعرفون للحياة الزوجية معنى ولا يقيمون لها وزنا، يتزوجون اليوم ويطلقون غدا استخفافا بهذه الرابطة الربانية. أيها المسلمون، إن مما يوصف له أن معدلات الطلاق قد ارتفعت ارتفاعا كبيرا في السنوات القليلة الماضية، وصار ظاهرة متفشية إذ انتشرت حالاته بصورة جلية وتزايدت نسب الفراق بين الزوجين، وأصبحت الإحصاءات والنسب الكبيرة من الطلاق أو الرغبة في فسخ عقد النكاح مخيفة ومنذرة بخطر كبير على المجتمعات المسلمة. وعند النظر في الأخطاء والمشكلات الأسرية التي كدرت صفو الحياة الزوجية وكانت سببا في وقوع الطلاق نجدها كثيرة متنوعة. فمن ذلك سوء اختيار الزوجين أحدهما للآخر، إذ قد يقدم أحدهما على الزواج وهو لا يعرف عن شريكه شيئا لا في الدين ولا في الخلق، ويكتشف ذلك بعد المعاشرة بينهما. ومن ذلك ضعف الوازع الديني والتقصير في حق الله وخاصة الصلاة، والتفريط في التحصيل الشرعي لذكر الله وقراءة القرآن، وفي المقابل الوقوع في الذنوب وارتكاب المعاصي واستمرارها مما يؤدي إلى حصول الشرور والنزاع بين الزوجين ومن ثم الفراق. وما أخبار مدمن المخدرات وشارب المسكرات في تعاملهم مع أزواجهم بخافية، من الاعتداء على أزواجهم بالضرب المبرح والسب واللعن والطرد من المنزل والتلفظ بالطلاق. ومن المشكلات الأسرية أيضا عدم تحمل المسؤولية من قبل الزوجين، كترك الزوج إدارة شؤون البيت وتوفير احتياجاته وانشغاله بالجلسات والسهرات مع رفقائه وكثرة الأسفار لغير حاجة وتضييع حقوق رعيته، وكذلك إهمال بعض الزوجات بيتها وانشغالها بوسائل التواصل عبر الجوال أكثر وقتها دون مراعاة لحقوق زوجها أو عيالها. وهنا نشير إلى مبالغة بعض الناس في استخدام وسائل التواصل الاجتماعي وشدة إدمانهم عليها وترددهم على المواقع السيئة من الشبكة، مما أدى إلى مفاسد عظيمة ذات أثر كبير على العقيدة والسلوك والأخلاق. ويدخل في ذلك افتتان بعض الأزواج بأن يعجب بامرأة غير زوجته ويتعلق قلبه بها، وقد يقيم علاقة محرمة معها عياذا بالله، فيحتقر زوجته ويزهد فيها ويهملها ثم يطلقها. ومثل ذلك افتتان بعض الزوجات بوسائل التواصل، فتقع في خيانة زوجها مراسلات ومحادثات مع أجانب في الجوال ومواقع الشبكة، وعندما يكشف أمرها تعود هناك بليتها. ومن المشكلات عدم وجود الاستقرار الأسري بين الزوجين وعدم فهم الحياة الزوجية، فلا يرى
من طلب الطلاق وتستفز زوجها حتى يطلقها إلى غير ذلك من التجاوزات الشرعية. ومن المشكلات التي قد تتسبب في الطلاق ما يصدر من أفعال خاطئة وتصرفات غير رشيدة في الحياة الزوجية، كسوء الظن بين الزوجين والشك المفرط بينهما والغيرة غير المحمودة الزائدة عن الحد، وكتعيير الزوج لزوجته بكبر سنها أو بشيء في خلقتها، وكمنع الزوجة من صلة والديها وقرابتها وزيارتهم لغير مسوغ شرعي، وكبخله على زوجته بمنعها الواجب عليه من النفقة بالمعروف، وذلك يشمل توفير المسكن والمطعم والمشرب والملبس والعلاج والدواء. أما ما عدا ذلك من الكماليات فلا تجب عليه ما دام أنه قائم بما أوجب الله عليه من النفقة. فمن الزوجات من ترهق كاهل زوجها بكثرة المطالب التي تفوق طاقته ويعجز عن توفيرها، ومن الزوجات من تتعالى على زوجها وتترفع عليه بمستواه التعليمي أو عملها الوظيفي أو اختلاف الطبقة الاجتماعية بينهما. ومن المشكلات أيضا ما يعاني منه بعض الأزواج من اضطرابات نفسية وسلوكية مختلفة وعدم الشعور بالاستقرار، مما يجعله في مواجهات دائمة مع زوجته وكراهة لها